مساء الخير عليكم. النهارده ايكي تولز بتقدم لنا ماكينة الفايبر ليزر اللي بتقوم بوظائف زي الكاتنج التقطيع والماط واللوجو طبعا والرسم كمان. المكنة هنا متوفرة بقدرات مختلفة، في منها 30 واط، في 50، في 60 70 80 توصل ل 100 واط كمان معانا. المكنة بتنزل بعدد من الاكسسوارات. طبعا اول حاجة المساكة بتاعت الشرايط اللي بنقدر من خلالها ان احنا نثبت الشريطة بأي تخانة ونقدر نتحكم فيها عشان نقدر نقص منها. الكلام ده بأي تخانات طبعا زي ما احنا عايزين. كمان موجود القطاعة او المساكة بتاعت الدبل والغوايش اللي هي الروتري، بتتحرك معانا بحيث ان هي بتدينا الكتابة على الدبل او الغوايش من بره ومن جوه والرسم والماط، وبرضه ممكن نستخدمها في التقطيع. كمان موجود النضارة الحماية بروتكشن عشان العين، كمان بتوفر حماية للشغال وبيستخدم الماكينة. في برضه الدواسة، وفي جهاز الشفط الخاص بالماكينة عشان اي خسيات موجودة معانا نقدر ان احنا نلمها. احنا بنوصل للم خسيات بتوصل ممكن ل 97 و 98%. كمان عندنا دلوقتي ميزة المنظومة بتاعة الشفط اللي هي عبارة عن البيت الاكريليك ونظام الشفط اللي هو الشفاط. طبعا الشفط عندي بقوة كبيرة جدا، زي ما قلنا ان هو بيحقق نسبة شفط عالية وبيقدر يوفر لي لحد ممكن 98% من الخسية بتاعتي. طبعا بيكون نازل معانا برنامج الكورال درو، البرنامج الخاص بالرسم. اي رسومات او اي شغل انا عايز اجهزه اقدر ان انا اجهزه واعدل عليه بحيث ان انا اوصل للنتيجة اللي انا عايزها. طبعا هنا الضمان بيكون شامل التعليم، نقدر نوفر ازاي الطريقة ان انت ازاي تشتغل وتقدر تجهز رسوماتك وتقدر تجهز شغلك بحيث ان انت تنفذ كل اللي انت محتاجه بالشكل ده كده. بعد كده معانا برنامج الييزر، هو البرنامج الخاص بالتنفيذ. يعني انا دلوقتي معايا رسومات ومجموعة شغل، ايا كان الشغل اللي موجود معايا بقدر انفذ من خلال البرنامج هنا. طبعا عندي هنا امكانيات ان انا بحدد الباور او قوة الليزر، عدد اللفات وهكذا، بحيث ان انا احقق اللي انا عايزه وادي افضل نتيجة. هنا معايا مثلا رسمة زي دي بقدر ان انا اعمل بريفيو ليها. في رسمة تانية زي كده. طبعا هنا الرسومات دي بتبقى الماط او الهاتشنج زي ما بنسميه، نقدر ان احنا نعمل لاي رسمة موجودة الهاتش، بس بظبط الاعدادات بتاعتها بالشكل ده. كمان في عندي الكاتنج او التقطيع، ان انا بحدد الرسمة اللي عايز اقطعها وبقدر ان انا اقطع زي ما انا عايز، طبعا بالتخانات اللي متوفرة معايا حسب قوة المصدر وحسب الباور اللي موجود عندي.
اي استفسارات تقدروا تشرفونا في فرعنا في 48 شارع الخرنفش الجمالية القاهرة، او تقدروا تكلمونا على رقمنا. كمان ممكن تبعتوا لنا اي استفسارات على رقم الواتساب او على الايميل الخاص بينا. وكمان ما تنسوش تتابعونا على صفحتنا على الفيسبوك.